حنا ضحايا بوعرعره، راه السكنة تاعنا من جهة المحكمة، وشرانا طالبين من السيد الوالي غير حنا باغيين غير التسوية، ما عندناش الضوء، ما عندناش الماء، مكملين له دراهمه، التالي راه عطية 240 مليون 280 مليون. نطلبوا التسوية الوضعية تاع السكنة تاعنا، ونطلبوا الكواغط تاعنا، هذا مكان ما طقناش. يعني يليقوا بنا، دفعنا دراهمنا ماشي فرغناه، اللي تحت حطيناه، لا ضوء ما كانش، واحد يطيح وما نديروش la torche تاع التليفون، ما نطلعوش، تهوية ما كانش، ما كان لا تهوية لا ضوء، ما كان حتى حاجة. يجي واحد في الليل ينقرا، نخافوا على ولادنا في الليل. واستقلنا عليها سكولات ما نساوي لا l'assainissement لا ضوء لا غاز، نهار هو يجي يهدد فينا زيدونا زيدونا، الدولة ما عطاتنا social، ما عطات، شرينا بدراهمنا ما تهنينا، ما لقيناش كاع كي نديرو. هذا كان عنده نفوذ، وكان ما عندهاش نفوذ حنا لقينا الباطيمات طالعين باش خلصنا وباش فارسينا وباش بدينا معاه، لقيناه باني وعنده نفوذ. كي نروحو نشكو يرقدوا لنا القضايا، نروحو للولاية ما لقيناش كاع حل مع هذا البنادم. انا مرا كبيرة امي شرات عليه السكنة راه طالع لها الحلو ومريضه فيها tumeur ومسكينه راها ما تعرف والو، حنا غير ولادها رانا نجرو رانا نديرو كيما راهم يديروا الجوارين رانا نديرو معاهم، ما لقينا حتى حل. من 2019 و13 وحنا في العذاب، تراس كبير، خاطر نطيحوا اللوطوبات تدي قرعه غاز من الاخر ب 100,000، لا غاز لا électricité لا ماء لا دروج لا سكنه لا كواعد، كي دارها الدراهم راحوا. ياه من نقدر له يقول اخوي ما عندي ما ندير لك. 480 داها بلا صنعه بلا حيه لا ضوء لا ما نباتو نضلو نحبو لا كواغط، كون عطانا غير الكواغط صنع لنا الدروج. والله لا رانا مكشوفين. انا اللي خلعت الدولة ديالنا التسوية تشوف فينا ينظروا فينا كمواطنين كشعب جزائري.